البارح 17 مارس مع جوايه ديك تقريبا الوحدة ديال الليل، مشيت للروبيني كنلقى الماء ما كاينش. واه الروبيني مقجوج، ياك ما انا اللي ما خلصتش الماء؟ قالت لي الوالدة خلص الماء والضو. دخلت l'application ديال la banque ودرت les factures زعما باش نفاكتوري، لقيت راسي بانه les factures ديالي كلهم خالصين، ما كاين حتى facture خصها تخلص. ما عليناش، شربنا ديك المياه اللي كانت في القرعة، تسحرنا، نعسنا. قلت ربما غدا الصباح غتجي تلقوا الماء كما مقطوع على كلشي. ملي فقت الصباح سولت الوالدة قالت لي راه مقطوع الماء على كلشي. ملي خرجت باش نمشي ندير الحلاقة عند الحلاق صاحبي، تيبانوا لي الناس تيسقيو الماء وهازين البواده وغاديين. وحنايا في ال quartier اللي ساكنين فيها كذلك خرجوا لنا واحد الروبيني من مركز الاستضياف ديال قوات المساعدة في ال quartier فين ساكن. تاكد بانه الحلاق صاحبي قال لي بانه واحد صاحبه في الاراديمه بانه ال branchement جاية كانت تعطينا الماء، حولوها وخداو واحد ال branchement اخرى من جهة اخرى منين جاي الماء ديال الابار، branchement ديال الابار. تاكد وقريت في les statuts واتساب بالنسبة للناس اللي كيلقاو المنشورات بانه غادي تاخذ واحد اليومين ولا 3 ايام، وبان الناس ما خصهمش يشربوا الماء ديال الروبيني في هذه المدة هذه. ناس مراكش الله يحسن عوانكم، كنتمنى انكم تصبروا من دابا 18 مارس 2024 وفي هذا الصيام حتى 22 مارس ولا 21 مارس 2024 باش يلاه اسواق les supermarchés والاسواق يبيعوا الماء ديالهم. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال.